اتجمعنا النهاردة مش عشان نعمل حاجة متعودين نعملها كل يوم حد بنتجمع، ولا ان احنا نضيع وقت لغاية لما الناس تجهز علشان نحط القسيس يطلع يلاقي الكراسي اتملت على الاخر. لا، احنا جايين علشان مليانين بفرح، مليانين بتسبيح، وجايين نقول له يا رب احنا متشكرين على كل اللي انت بتعمله معانا، عايشين في محضره طول الاسبوع، والنهارده جايين نقول له احنا عارفين ان انت ليك كل السلطان على كل الارض، جايين نسبحك عشان تعظيم. Good morning. I'm just translating what my brother Megan has just said. We're not gathered here this Sunday morning to worship just so we can spend some time until the pastor gets ready for the message. But we're worshiping today because God is worthy of our praise and worship this Sunday morning. And we realize that some of you might not understand everything we say, but it's all giving glory to God. Amen. In the spirit. Like, we're all filled with thanksgiving, and now we're just expressing our thanks to God. Okay? Okay. We'll start with Psalm 33. I will read it in Arabic, but you can just follow with your English Bibles. مزمور 33، مش هنقرا كله، هنقرا اعداد بسيطه. المزمور ده بيقول: اهتفوا ايها الصديقون بالرب، بالمستقيمين يليق التسبيح. المستقيمين اللي هم اللي قلوبهم كامله، اللي هم بيدوروا على ربنا، اللي هم طالبين الحق في حياتهم. فاللي عايش بيطلب الحق وبيدور على ربنا هو بيليق ان هو يسبح. وبعدين بيقول لهم ازاي يحمدوا الرب، بيقول لهم احمدوا الرب بالعود، بربابه ذات 10 اوتار، رنموا له، يعني بكل الحاجات اللي في ايديكم، اي اله موجوده سبحوا بيها. وانتوا رنموا، يعني بيكلم الناس اللي هنا والناس اللي هنا، وانتوا كمان رنموا. ومش بس كده، بيورينا نرنموا ازاي كمان. يقول: غنوا له اغنيه جديده، احسنوا العزف بهتاف. يعني الناس اللي واقفة هنا على الستيج، أحسنوا العزف، اعملوا أحسن حاجة عندكم يا أندرو وإيمي وديفيد، أوكي؟ والناس السينجينج بيقول لهم كمان أنتوا بهتاف، أنتوا كمان تهتفوا من كل قلوبكم، دليل أن أنتوا فعلا متشكرين لربنا. وبيتكلم عن ربنا، بيقول أنه لأن كلمة الرب مستقيمة، مستقيمة برضو نفس الحاجة، يعني حق، وكل صنعه أمانة، يحب البر والعدل، امتلأت الأرض من رحمة الرب. وفهمنا أن رحمة الرب هنا الترجمة بتاعتها loving kindness، الرحمة المحبة. وشريف كان حاطط ترجمة ليها الأسبوع اللي فات، أنه امتلأت الأرض من رحمة الرب ومحبته. بعدين بيختم المزمور في عدد 18، بيقول: هو ذا عين الرب على خائفيه الرجين رحمته، دايما عينيه عليهم. وفي عدد 20 بيقول: أنفسنا انتظرت الرب، أنفسنا انتظرت الرب، معوناتنا وترسنا هو، هو اللي بيدافع عنا، هو اللي بيرعانا. وفي الآخر بيقول: لأنه به تفرح قلوبنا، لأننا على اسمه القدوس اتكلنا. وبيقول له: يا رب لتكن يا رب رحمتك علينا حسب ما انتظرناك. حلو المزمور ده؟ عايشينه؟ النهارده مش هنعمل حاجه الا ان احنا نسبح ربنا بتسبيحات ورا بعض، اوكي؟ خلونا نقول له: مستحق كل المجد يا يسوع، كل ركبة تسجد ليك، اللسان يعترف بيك. مستحق كل المجد يا
أنت هو الرب وحدك، أنت هو الرب وحدك، أنت هو الرب، أنت صنعت السماوات وسماء السماوات وكل جندها
من مزمور 104 عدد 33 بيقول ايه؟ داود بيقول: أغني للرب في حياتي، أرنم لإلهي ما دمت موجودا. والعدد اللي بعده بيقول ايه؟ بيقول: فيلذ له نشيدي وأنا كمان أفرح بالرب. اوكي، خلينا طول ما احنا عايشين نقول يا رب احنا بنحمدك وبنشكر اسمك. تيجي نقول له برفع اليك تسبيحي طول ما انا موجود. برفع اليك تسبيحي طول ما انا موجود يا مالكي يا الهي رب الوجود، علي في عيوني يا الهي طول الحياه، اسمك العالي بيحرر ويفك يوم. برفع برفع اليك تسبيحي طول ما انا موجود يا مالكي يا الهي رب الوجود، علي اسمك العالي بيحرك ويفك يوم، ويصوري ليك هيعلى كل ايامي، ده انت فرح قلبي انت سلامي، ويصوري ليك هيعلى كل ايامي، ده انت فرح قلبي انت سلامي، افرح سماوية بحضورك بتمر قلبي، ده كفاية انك اسمك العالي بيحرك ويفك يوت، برفع اليك تسبيح طول ما انا موجود يا مالكي يا الهي رب الوجود، علي في عيوني يا الهي طول الحياه، اسمك العالي بيحرك ويفك يوت، وصوتي ليك هيعلى كل ايامي، ده انت فرح قلبي انت سماوية في حضورك بتغمر قلبي، ده كفاية انك معايا وانت رامي. خلينا نقول له: يا رب ما احلى الحياة قربك، فعشرتي لشخصك تلذ لي. فاكرين الترنيمة دي؟ يا رب ما احلى الحياة قربك، فعشرتي لشخصك في القرب منك راحتي سعادتي، والليل يمضي والغيوم تنجلي، والليل يمضي والغيوم تنجلي، كم أنت حلو، كم أنت حلو لحياتي يا يسوع، أبهجت قلبي ومسحت الدموع، عرفتني حب الإله كم يكون، أخلتني أن حبي لا يدوم، فلتعطني أحبك داخلي من قدرتي بقوتي فلا تدوم، من قدرتي بقوتي فلا تدوم.
الذي يشفي جميع أمراضك ومن الحفرة يفدي حياتك في الرحمة دوما يكلمك بارك لي يا نفس الرب بارك لي يا نفس الرب ولا تنسي كل حسناتي بارك لي يا نفس الرب ولا تنسي كل حسناتي بارك لي يا نفس الرب بارك لي يا نفس الرب بارك لي يا نفس الرب بارك الذي يشبع بالخير عمرك فيجددك نسر شبابك الذي يملأ احتياجتك باركي ربك يا نفسي باركي باركي يا نفسي الرب باركي يا نفسي الرب ولا تنسي كل زي عمل ايديك ولا في زيك اله حقضي حياتي اسجد ليك انت العالي وانت ما فيش زي عمل ايديك ما فيش زي عمل ايديك ولا في زيك اله حقضي حياتي اسجد ليك انت مزمور 45 خلينا نقرا مع بعض اول عددين تيجوا نقراهم مع بعض في صوت واحد لامام المغنيين بيقول ربنا كده بيقول له فاض قلبي بكلام صالح متكلم أنا بإنشائي للملك لساني قلم كاتب ماهر بيقول له أنت أبرع جمالا من بني البشر انسكبت النعمة على شفتيك لذلك باركك الله إلى الأبد بيتكلم عن مين بيتكلم عن يسوع بيقول له أنت أبرع جمال من بني البشر بيقول له أنا من كثر ما أنا شايف جمالك لساني لقى نفسه تحول لألم كاتب ماهر عمال أطلع في كلام إنشائي للملك أنا الملك واقف قدامي وأنا عمال أقول له أنت أبرع جمال أنا كل يوم بختبرك مش كلام بنيجي نقوله يوم الحد لكن أنا كل يوم بختبر إيدك في الكلام ده أنا كل يوم باجي أقول لك أنا كل يوم باجي أقول لك أنت أبرع جمال خلينا هنختم فترتنا العربي الأول نقول له يا رب
أنت أبرع جمال من كل الناس، أبرع جمال من كل الناس وبالنعمة مليان. خلينا نبتدي من العدد اللي بيقول له أنت أبرع جمال من كل الناس. أبرع جمال من كل الناس وبالنعمة. Okay, how many people of our visitors have understood every single thing that we said? Amen. That was greater than I expected. Well, the next part is going to be relevant to all of us. And before we do so, I'd just like to take a second of prayer. Father God, we come and we gather from different nations, from different tongues, and we gather in your name this morning. Because there is no other name by which we shall be saved that was given unto earth other than the name of Jesus. So Father, we come and we gather together today in your name to praise your name, to lift your name high, to declare that there's no other name, there's no greater name than the name of Jesus. The next song we're going to sing to his name, his above all powers, his above all circumstances, his above all diseases, his above all troubles and mountains that we might be facing. Do we believe it? Amen? Amen. Above all kingdoms, above all thrones, above all.
above all, you are named.
let's worship. You are name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Tower, your name is a shelter like no other. Your name, let the nation sing you louder, 'cause nothing has the power to save but your name. Is a strong and mighty tower. Shelter like no other. Your name, let the nation sing you louder, 'cause nothing has the power to say but your name. As morning dawns and evening fades, you inspire songs of praise that rise from earth to touch your heart and glorify your name. Your name is a shepherd. In your name we pray, come and fill our hearts today. Lord, give us strength to live for you and glorify your name, 'cause your tower, your name is a shelter like no other. Your name, let the nation sing you louder, 'cause nothing has the power to save but your name, Jesus. Thank you, Father, for blessing us this morning with a recognition of how much you've done for us. I thank you so much for laying your only begotten Son for our sins. I thank you because you looked at us and you saw us in the midst of our sin, worthy of the sacrifice of your only begotten Son. We'll give you all the honor and all the glory this morning, because you alone are worthy. In Jesus' name.